السلام عليكم خوتي خواتاتي، معكم فاميليا في فيديو جديد. الدارجة فاش نهضر بالدارجة عرفوني نجيب لكم معلومة جديدة ولا خبر جديد ولا المهم شي حاجة اللي دايرة بالباله. Alors انا جبتها لكم وغنجاوبكم عليها. نتوما شنو خاصكم ديروا؟ خاصكم عاوتاني نتوما ديروا لي بالباله في les commentaires. صافي الدراري، متفقين؟ J'aime، commentaire. المهم الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على واحد الفيديو. الصراحة صيفطوا لي واحد منكم، واحد من مافيا سكواد، صيفطوا لي في الانستغرام. ملي قلبت لقيتو باللي داير ضجه. وبالمناسبة نتوما الدراري الا عندكم شي حاجة شائكه، المهم شي حاجة بغيتوني نهضر فيها، صيفطوها لي في الانستغرام، غنخليها لكم لتحت في les commentaires. Bon، صيفط لي واحد الفيديو، منين دخلت لقيتو بلي داير boum كما كنقولوا. واحد السيد سمر مستيلي، داير الراية ديال المغرب في المظاهرات اللي كاينه دابا في امريكا، المظاهرات اللي هي ضد العنصرية واللي هضرنا عليها، القضية ديال جورج فلويد. Déjà هضرت عليها، درت جوج ديال les vidéos على هذه العنصريه، عطيت الرد ديالي والراي ديالي في الموضوع في فيديو نخلي لكم هنا، كيف ما درت تحليل و review الا بغينا نقولوا، وشرحت وشفنا فيه الرسائل الخفية ديال اغنية This is America اللي كتهضر على العنصريه، حتى هو نخلي لكم في ال link. Bon الدراري، باش ما نطولش عليكم، نشوفوا بعد الفيديو ومن بعد نجيو نناقشوا. لماذا نحن هنا؟ سؤال صعب، سؤال صعب، سؤال يراودني. لماذا نحن هنا؟ هذا هو السؤال اللي غادي نجاوبوا عليه في هذا الفيديو ان شاء الله. المهم الدراري، باش نجاوبوا عليه غادي نرجعوا شي شوية اللور، نرجعوا لنهاية القرن 15. في نهاية القرن 15 غادي نهضروا على سقوط الاندلس. ملي الاندلس طاحت والصبليون ولاو كيقولوا باللي ديالهم، ديك الساعة شنو المسيحية عوضت الاسلام، والمساجد تحيدوا وداروا بلاصتهم الكنائس. و bien sûr بما انه داز الاسلام تما وكان الاسلام، غادي تبقى واحد الفئة ديال الناس اللي هي مسلمة. هذيك الفئة ديال الناس كان قدامهم جوج الاختيارات، فرضوا عليهم جوج الحوايج: يا اما تعتنقوا المسيحية يا اما خويو. كاين بعض الناس اللي داروا راسهم اعتنقوا المسيحية وهم في الاصل يعني في القلوب ديالهم راه مسلمين، وكاينين واحد الناس اللي ما بغاوش. هادوك شنو داروا معاهم؟ طردوهم، جراو عليهم لشمال افريقيا. باش نقولوا شمال افريقيا bien sûr تنقولوا المغرب، تونس، الجزائر، جراو عليهم تمايا. وهذا هو الدراري اللي كيفسر اللون ديال البشرة ديالنا اللي فاتح شي شوية، surtout الناس ديال الشمال، لحقاش حنا في الاصل افارقه، ولكن يعني الناس ديال الشمال surtout شمال افريقيا كتلقى اللون ديال البشرة ديالهم شوية فاتح. هذا الشيء راجع للاختلاط اللي ما بين السود، يعني ما بين الافارقة وهاد الفئة ديال الناس اللي قلنا بقاو بعد سقوط الاندلس تهجروا وجاو لشمال افريقيا. هاد الفئة ديال الناس تسماو الموريسكيين. نرجعوا عاوتاني الدراري ونهضروا على كريستوف كولومبوس. كريستوف كولومبوس ملي صيفطاتو الملكة ايزابيلا يدير الاكتشافات الكبرى ديالو، دا معاه جوج ديال هاد الموريسكيين قباطنه، يعني جوج ديال قبطانين امريكي، قبطانين موريسكيين، وتبع الخدم bien sûr. المهم فاش مشى بالصدفة اكتشف قارة اللي سموها قارة امريكا، ياك. ملي رجع قال لهم راه كاينه واحد القارة كذا كذا. ديك الساعة شكون اللي كانت تمشي لها؟ غير les nobles والناس اللي لاباس عليهم، كيديو الخدم ديالهم والعبيد ديالهم وكيمشيو لتمايا. Alors يعني كيمشيو تما كيديو الخدم كيديو العبيد. هذا هو اللي كيفسر يعني باللي كاين في قارة امريكا، يعني كاينين الناس اللي مسلمين. هاد العبيد هادو كاين منهم، يعني هاد العباد وهاد الخدم كاين منهم مغاربة، وهما اللي بقاو يعني بقاو لتمايا، بقاو لحد الان هما دابا في امريكا، وهما عارفين باللي الاصل ديالهم مغاربة. هاد الناس هادو، هاد الفئة ديال الخدم اللي مشاو من المغرب واستقروا في ميريكان وبقاو في ميريكان ولحد الان عارفين بلي الاصل ديالهم مغاربه، هما في البشرة ديالهم، يعني حتى هما البشرة ديالهم سوداء بحكم انه الاصل ديالهم افريقي، عزلوا راسهم على الامريكيين السود. وجا واحد السيد منهم اللي ادعى النبوة ودار واحد الطائفة اللي تسمات طائفة الموريشيين. هاد الطائفة هو اللي دارها في 1913. هاد السيد هذا اللي هو من les nobles، سميتو درو علي، هو من les nobles كيف ما قلنا، اسس هاد الطائفه، طائفة الموريشتيه. هاد الطائفة الموريشتيين، الدراري، اش غنقول لكم، هما عندهم قران خاص ديالهم بعدا، يا اما كيسميوه قران المجموعات الموريشيه ولا كيسميوه قران الدائرة 7. هذا القران ديالهم فيه شوية ديال الانجيل، وعندهم حتى هما مساجد، يعني معابد، نقولوا لهم معابد. راه كاين 90 معبد دابا في ميريكان ديالهم معابد قريبه للمساجد ديالنا، يعني كتشبه ليها. ومن الطقوس ديالهم هو ان يعني في المعبد باش تكون موريشتي ضروري خاص تكون عندك الراية الحمراء اللي في وسطها النجمة الخضراء اللي هي رايه المغرب، ضروري خاصها تكون عندك في دارك، يعني تكون في اي حدث تكون كتهزها، في المعبد خاصك تدخلها معاك، يعني بزاف ديال الحويجات. واللي بغيت نقول لكم الدراري عاوتاني، هاد السيد هذا اللي دار هاد الطائفه، هاد علي درو، ادعى النبوه، قال لهم باللي هو نبي وباللي نزلت عليه اجزاء من القران بشكل خفي. حقاش اللي خاصنا نعرفوا باللي هاد الطائفة الموريشتيه راه كيامنوا بكاع الرسل والانبياء، غير هما تيقولوا باللي زايد عندهم نبي اللي هو هاد علي درو اللي دار لهم هاد الطائفة الموريشتيه. Bon، الا بغينا نهضروا عليهم، هما اش نقول لكم، اللون ديالهم يعني اسمر وكيبانوا باللي فيهم تمغربيت، بحال الا كتشوف شي ولد الرشيديه ولا شي ولد، وتحية الناس ديال ديك المنطقه. والعيالات ديالهم كيديروا واحد، تيلبسوا عبايات وكيديروا واحد العمامات بالوان مختلفه، والرجال ديالهم كيلبسوا الطربوش المغربي الاحمر. ومن الطقوس ديالهم الدراري هي انه عندهم ولاية شيكاغو الامريكية عندهم مقدسه، بحال شكل كيف ما حنا عندنا مكة تنحجوا ليها، حتى هما كيحجوا لهاد شيكاغو، كيزوروها وكيديروا فيها المحافل ديالهم، وعندهم مدينة مقدسة يعني يقيمون بها بزاف. بقى اللغة العربيه. المهم حتى هما عندهم خمسة ديال الاركان ديال العبادة ديالهم. هاد الاركان الخمسة ديالهم هي الحب، الحقيقه، العداله، الحرية والسلام. واللي زوين في هادشي كامل الدراري هما انهم عندهم واحد الاعتقاد، تيقولوا باللي ميريكان كان جزء من المغرب قبل ما يدير الاكتشافات ديالو كريستوف كولومبوس. وهنا نحلوا واحد القوس الدراري ونقولوا ونفكركم باللي المغرب هو اول دولة عربية وربما يعني دولة عالمية اللي اعترفت بالاستقلال ديال ميريكان من الانجليز. المهم الدراري، كنظن راني جاوبتكم على لماذا نحن هنا. عندنا خوتنا تما اللي خصنا نعرفوهم، احنا عرفناهم دابا. الى عجبكم الفيديو، كيف ما قلت لكم، j'aime، commentaire، اللي مازال ما تابوني تابوني، فعل الجرس، والسلام عليكم.